يوجد مثل هذه الأيام. كل ما يمكنك أن تفعله من الأعمال الصالحة افعله. كل ما يمكنك أن تفعله من الأعمال الصالحة افعله. أذكار، أدعية، تلاوة، تدبر، تفكر، دعاء، بر والدين، صلة رحم، إحسان للجيران، صدقات بأنواعها. افعل كل ما يمكنك فعله. كتابة ونشر للدين والعلم في الرسائل، تحميس الناس على الخير. لا توفر شيئا من الخير يا عبد الله، لا توفر شيئا من الخير يا عبد الله، بل احشد كل ما لديك. قيام ليل، صلاة ضحى، أنواع النوافل، التبكير إلى المساجد، انتظار الصلاة بعد الصلاة، ختمت القرآن في العشر هذه، صمت التسع أو بعضها. كل ما يمكنك فعله افعله. والله لا يوجد مثل هذه الأيام، والله لا يوجد مثل هذه الأيام.